فلتر افضل نسخ اللاعبين بعز مستواهم بدون عاطفة. يا ساتر يا ساتر. نيمار 2015 الرابع، دروغبا 2012 مع تشيلسي الخامس، يا ساتر استر. رونالدو الظاهرة 2002، يا ساتر يا عفو الله، الثالث. هذا من نسخة اسطورية مخلينا بهذا الفلتر. هازارد 2000 وما ادري ايش قد مع تشيلسي العاشر. دي ناتالي خليك المركز التاسع. رحيم ستيرلينج، يا رحيم ستيرلينج هذا جزائري ما ادري ايش اسمه، skip. ليفاندوسكي 2020 نخليه المركز السادس، هذا skip. دياغو كوستا، روبن الجناح الطائر السابع. ميسي 2012 المركز الاول. هاري كين، لازم يطلع رونالدو، لازم يطلع رونالدو، وطلع رونالدو في المركز الثاني. افضل 10 لاعبين بافضل نسخة لهم، شنو رايكم؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. بوم.